الله وبركاته. وياكم حسين عارف من قناة الشياك جيمر. اليوم جاي لكم طريقة شلون ترجع قريتك بعد ما فرمت تليفونك او مسحت الحساب ورجعت حطيته. بس خل تشتغل اللعبة. طبعا النت عندي فد شي، فليش قاعد اتأخر؟ شوي احسن. Loading. ملينا والله. اهم شي لازم تكون حافظ الايميل وال password مالتك مال القرية ورابطهم ايام ترجع لك جديد. مثل ما قاعد تشوفون sign in with Google Plus، بس تدق sign in. هاي اذا كان عندك حساب واحد حط من بعض، انا هسه حاط حساب واحد بس، انا راح فوتنا على القرية. بس ادق هنا load. ورجع. طبعا اذا تريدون تكتبوا لي كلام مالتي يمين. اذا عجبكم الشيء سووا like و subscribe. في الله.